السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايين بوصفة كثير زاكية كثير مرتبة، كثير راح تحبوها كبار وصغار. اليوم احنا معنا جوانح الدجاج. الجوانح من الأكلة اللي مش كثير بيرغبوها الصغار، لكن بهالطريقة إن شاء الله راح يحبوها. جربوها بهالطريقة وراح يطلبوها منكم دايما وأعطوني رأيكم. وإن شاء الله تعجبكم الوصفة، وأتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأتمنى كمان تجربوها عن جد وتعطوني رأيكم في الرسائل. صح. في البداية مثل ما انتم شايفين معي جوانح. أنا جبت كيلو نظفتها كويس جدا. طبعا الكمية تقديرية، بدك كيلو بدك أكثر حسب ما بدك. عندنا هون بالنسبة للخلطة 3 معالق لبن، عندي ملح، عندي نشا، عندي بابريكا، عندي كاري، ومعنا فلفل أسود. بنضيفه للبن وبنخلط مع اللبن كويس جدا. بعد تجانس الخليط راح اضيفه على الجوانح، بنتركها اقل اشي ساعتين. مثل ما انتم شايفين هاي حطينا الخلطة عليها. هسا في عندي هون 3 سنين توم راح برضو احطهم معها، ومثل ما اتفقنا راح اتركها ساعتين او اكثر من ساعتين. هسا عندنا هون بعد ما تبلناها ساعتين، تركتها تقريبا في التتبيلة. عندي صينية دهنتها بزيت، زيت زيتون، زيت نباتي مثل ما بتحبوا. هسا راح اجي بالجنحان واحطها في الصينية. هي هيك صار في الصينية مثل ما انتم شايفين. راح ادخلها الفرن تقريبا لمدة نص ساعة مش اكثر، لانه الجنحان ما بتاخذ وقت. هسه هي معنا هيك الجنحان اخذت نص ساعة مثل ما حكيت لكم في الفرن. هسه راح نعمل خلطة نحطها على الوجه وندخلها الفرن كمان 15 دقيقة. بالنسبة للصوص عندي هون معلقة كبيرة كاتشب، معلقة عسل كبيرة، معلقة زبدة برضو كبيرة، بابريكا، ملح، فلفل اسود، معلقة صغيرة. على نار هادية راح نخلطهم كويس جدا مع بعض. هاي حبايباتي مثل ما انتم شايفين راح خليه على نار هادية ليتجانس كله مع بعض. طبعا طعم الحلو مع طعم المالح اشي خرافي جدا. وهيك دهناها بالصوص اللي عملناه. راح ندخلها الفرن بالضبط 15 دقيقة مو اكتر. بسم الله ما شاء الله. طبعا هيها بعد ما حمرنا الوجه، تبارك الرحمن. طبعا اتمنى تجربوها، والطعم عن جد ولا اشهى من هيك. صحة والف عافية.